ليه؟ ايش هذا؟ ايش هذا؟ وانتوا ليش معكم مش شدات؟ انا هي بدي هيك شيء، بس هذا مش عارف هل في الاخير الارض ولا ما اسمه Firefly jar. ايش هذا؟ ارميه على الارض تحتك. اذا بيدمج اسمه. لا لا لا، مستحيل. في شيء بدمجك فار، في فيها friendly fire.